السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه عندنا boîte نتاع Peugeot G5 او C25، هاك الستافات هذيك كبيرة. ولدنا هيكل باش يفرك ال boîte هذه، باش يفرغها في boîte اخرى على خاطر الكلوش مش كيف كيف. ها باش خليكم معاه، هو اللي باش يفسر لكم من الاول للاخر. عنا ال courroie هذه ب32 pipe، نفتحوها هذه نفتحوها، وعنا هذا ال cinquième اللي هو ال cinquième هذا يتعدى ال cinquième marche arrière، اللي هذا يخدم، هذا يخدم cinquième ويخدم marche arrière، cinquième و marche arrière. هذه ال pignon تاعها تاع l'arbre نحوهم. عندنا هذه plaque باربع بولونات سيبون، نحلوها هذا بواحد اثنين ثلاثة، هذوما ثلاثة وهذوما زوز de huit، نحلوهم هذوما. ال plaque هذه تتنحى، هاي كيما تشوفوا فيها تتنحى هذه. ومن بعد نجو الكلوش هذايا اللي هو هذا، نقرصو عليه تورنيفيس ولا اي حاجة، نضربو عليه شوي. عندنا ال courroie هذايا نتاع ال vitesse، نحلوها باش يتنحى ال vitesse ساهل. نضربو على ال boîte على الكلوش شوي اللي هو هذا. نضربه على l'axe هذا شوي. عندنا manon marche arrière لازمنا نحلوه ب22 pipe. اللي هو هذايا manon 22 pipe، manon اسمه manon marche arrière. بعد ما نحلو ال manon تجبد هذايا، تجبد ساهل يولي ساهل، ها هو كيما تشوفوا فيه. وهذا البينيونات première deuxième troisième quatrième، sélecteur كامل. كيما تشوفوا القلب نتاع ال boîte اللي هو هذايا، تشوفوه كيفاش، يعني هذا عبارة révision moteur، عبارة يعني عندنا هذايا ال marche arrière، هذايا ال pignon هذه اللي هي ال marche arrière. عندنا هذايا ال fourchette هذايا boulon de huit او في وسط ال boîte، نحلوه. هنا كيما تشوفوا فيه هكا. هذا ال boulon تاع ال cinquième fourchette اللي هي هذا اللي هو l'axe هذا باش نحاولوا نحوه. مفتاح 13 اللي هو boulon de 8. اللي هو هذا نحاول l'axe هذا باش نخرجوه من مكانه. عندنا هذا تاع ال marche arrière حليناه من مكانه. تو نجو هنا نحو ال support هذا كيما تشوفوا فيه 13 مفتاح 13 من مكانه. ال support هذا هاو كيما تشوفوا فيه. نجو هذايا ال marche arrière، ريتو هذايا axe marche arrière اللي هي pignon تاع ال marche arrière. عندنا هذوما تاع الفيتاسات الكل، première، deuxième، troisième، quatrième. نجو لهنا نحلو هذا ال prise directe، تشوفوا فيه كيما تشوفوا فيه اللي هو prise directe. عندنا ال boulon هذايا كيف كيف نحوه. اللي هو ال support هذايا ال support هذا. نجو لهنا زاد نحو اللي هي الكورونا هذه تاعها 17. نشوف فيه هكا زي عندنا ال cardan لازم نحوه من مكانه، clips clips من الداخل باش تنحى. هذوما 4 كروات دي 10 نحلوهم من مكانهم. نجو من بعد ال cache هذايا اللي هو cache تاع الكورونا، هاو كيما تشوفوا فيه. نرجوه من مكانه. هذا ال cache تاع الكورونا اللي هو فيه pneu compteur زادا، ها هو هذه pneu compteur. الكورونا اللي هي تدور الكاردونات، تدور المحرك كله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.